بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. لسه مكملين في دورة تعلم الفرونت إند من الصفر إلى الاحتراف. في الدورة السابقة تعلمنا ال HTML. تعلمنا خلال الدورة كيف ممكن نبني إحنا صفحات الويب، لكن في نهاية الدورة اكتشفنا إنه ما بنقدر نعمل تنسيقات للصفحة، إنه تطلع الصفحة بشكل مرتب وحلو. في هاي الدورة وهي CSS راح نحكي كيف نطلع برودكت بشكل نهائي. إيش يعني برودكت؟ يعني منتج. يعني أكيد خلال الدورة هاي راح نطبق ال HTML اللي تعلمناها في الدورة السابقة، ونعمل تصميمات مشابهة للمواقع اللي احنا بنزورها بشكل يومي. الهدف من هاي الدورة إنها توصلك للاحتراف بال CSS، وكل خاصية تستخدمها تكون عارف ليش استخدمتها. حيكون نفس أسلوب شرحنا في ال HTML، إنه ما في عندنا إشي نحفظه، لازم نفهم كل شغلة. الشغلة الثانية إنه عدد محاضرات دورة ال CSS راح تكون شوي كبيرة، يعني أقل إشي راح يكون عندنا 70 محاضرة، وممكن توصل ل 100 محاضرة. لكن إن شاء الله بعد نهاية دورة ال CSS راح تكون قادر على بناء أي موقع وتعمله تصميم بشكل احترافي. ودورة ال CSS راح تنقسم لعدة أقسام. أول قسم هسه إحنا بلشنا فيه اللي هو التأسيس، فراح تلاقي قبل كل فيديو كلمة اسمها Fundamental، وهي معناتها تأسيس. هسه اتفقنا إنه أول جزء راح يكون هو عبارة عن تأسيس، وراح يكون عبارة عن 31 محاضرة. هدف هذا الجزء تتأسس في CSS وتقدر تستخدم أكبر عدد ممكن من الخصائص. في الأقسام الثانية اللي برضو راح تكون داخل القائمة، بداية كل قسم راح يكون في فيديو يشرح لك فكرة القسم. هسه نركز فقط في التأسيس، لكن حد الآن لسه أنا مش عارف شو يعني CSS. أول إشي إيش يعني CSS؟ اختصار لإيش؟ Cascading Style Sheet، يعني باللغة العربية خلينا نحكي هي صفحات الأنماط الانسيابية. ملهاش خلينا نحكي معنى واضح، لكن هي بيحكولها Cascading Style Sheet. الهدف منها بكل بساطة إن هي تنسق لك الصفحة. خليني أعطيك مثال. في ال HTML إحنا طبقنا هاي الطريقة، مثلا باراجراف، هيدر، صورة، لكن التصميم مش واضح، صح؟ هو عبارة عن هيكل الصفحة طبقناها باستخدام ال HTML. طبعا إذا بتحضر المحاضرة وإنت مش دارس ال HTML راح تلاقي في الديسكريبشن لينك دورة ال HTML. هسه بعد ما أنا بنيت في ال HTML الاستراكشر، يعني الهيكل الخاص بالصفحة، باستخدام ال CSS راح يطلع بهذا الشكل. هسه بتقدر تحكي إنه الكلاينت بيقدر يتفاعل مع هاي الصفحة. معنى كلمة كلاينت يعني عميل. شو تعريف ال CSS؟ هي describe the visual style، معناته هي الوصف للرؤية بدك تسوي فيها أنت تصميم الصفحة. presentation of the content right in HTML، هي بتعمل تقديم للمحتوى اللي احنا بنكتبه في ال HTML. بالضبط احنا كتبنا هنا HTML، وهذا ال HTML أنا كان لي رؤية في تصميم هاي الصفحة، أنا قدرت أطلع برودكت كامل وواضح وممكن الكلاينت يتعامل معه. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. قبل ما نبلش بدورة ال CSS لازم يكون في عندي خبرة سابقة. أحكي لك لازم تكون تعرف ال HTML. مش شرط إنك تأخذ نفس الدورة اللي أنا شارحها في القناة. إذا أنت تعلمت من مكان ثاني أو مع شخص ثاني مش راح تواجه أي مشكلة. لكن إذا ما عندك خبرة في ال HTML، في عندنا في القناة دورة ال HTML، هي عبارة عن 30 محاضرة، ومدة كل فيديو لا يتجاوز 8 دقائق. الفيديوهات أفكارها بسيطة وسهلة عشان تسهل لك فهم المعلومة. بعد هيك يفضل أنك تكون عندك خبرة في الجيت هاب. احنا شرحنا جزء بسيط منها في دورة ال HTML، ورجعت حكيت إنه لازم تكون أنت عندك فهم في الجيت هاب. باستخدام الجيت هاب ممكن تسحب الكود اللي أنا بكتب لك إياه في كل محاضرة. باستخدام الجيت هاب ممكن تشتغل بتيم، يعني يكون عندك فريق والكل يشتغل على نفس المشروع بدون أي تعارض. وكمان باستخدام الجيت هاب ممكن يكون في عندك نسخ احتياطية من نفس المشروع. احنا بنحكي عنها باك اب، يعني معناته نسخ احتياطية من المشروع. هاي الدورة جدا مهمة، برضو راح تلاقيها على القناة بعدد 48 محاضرة بشرح لك إياها من الصفر إلى الاحتراف. هل لازم أتعلمها قبل ال CSS؟ بحكي لك لا، لكن يفضل خلال تعلمك ال CSS إنه والله كل أسبوع تاخذ لك 3 فيديوهات ل4 فيديوهات، وشوي شوي حتكون أنت خلصت هاي الدورة. لكن راح تفرق كثير بعد ما تتعلم الجيت والجيت هاب، لأنه أغلب المشاريع الأوبن سورس راح تلاقيها على الجيت هاب. أوبن سورس معناته مفتوح المصدر،
يعني مشاريع مجانية ممكن تسحب كودها وتنزلها عندك وتطبق عليها وتعدل عليها، وراح نشرحها إن شاء الله خلال الدورة. آخر شيء بدي أحكي لك إياه، بعد انتهاء دورة CSS راح يكون في عندنا قائمة جديدة راح نبني فيها مشروع متكامل، وبنفس الوقت نطبق مفاهيم الريسبونسيف UI، إنه نفس التصميم يطلع على الموبايل، يطلع على الويب، يطلع حتى على شاشات الديسكتوب، يطلع على أي شاشة بشكل متناسق. أتمنى كانت الأفكار واضحة وبسيطة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.